مساء الخير على حضراتكم جميعا. والسهرة العلمية ليوم الاثنين. أنا بس هظبط السيتنجز أولا كده معلش. مساء الخيرات عليكم دكتورة رانيا، لعلكم تكونوا بخير وصحة وسعادة، وإن شاء الله سهرة علمية جديدة ويوم الاثنين. الويكلي ويبينار بتاعنا كل يوم اثنين. يا ترى عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ بنذاكر ولا ما بنذاكرش؟ بنشوف حالات ولا ما بنشوفش؟ بن يعني المرات اللي فاتت بدأنا نتكلم في الباثولوجي. عملنا يمكن 3 حلقات أو 4 حلقات، أنا مش متذكر والله، في الباثولوجي وشرح للتيشو رياكشن باترنز وأمثلة وحاجات زي كده. فالنهارده إن شاء الله إحنا هنطلع بره الباثولوجي شوية وهنعمل كلينيكال كيسز، بس على هيئة محاضرة. يعني في كونسبت كده هنتكلم عليه وهو هنشوفه دلوقتي إن شاء الله، وبرضه في حالات كلينيكال نخرج من جو الباثولوجي شوية الأسبوع ده ونرجع له تاني من الأسبوع القادم بإذن الله. المحاضرة دي في الحقيقة بنقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. المحاضرة دي في الحقيقة أنا قلتها الأسبوع المنصرم في مؤتمر الأزهر ديرما، اللي كتير منكم حضروه على فكرة. يعني أنا شفت ناس كتير من الجروب معانا في المؤتمر، وكان مؤتمر دسم في الحقيقة، وعرضنا من خلاله مجموعة حالات إكلينيكية جيدة جدا ومحاضرة ثيوريتيكال وورش عمل، وكان مؤتمر فعلا رائع جدا. لكن المحاضرة دي كان زمانها 10 دقايق، والمحاضرة دي محتاجة وقت أكتر من كده بكتير كتير لعرضها. فأنا قلت إن أنا هعيدها تاني النهاردة إن شاء الله، علشان نحاول نفرد العلم اللي جواها شوية ونتمعن فيه، لأنه هو مهم جدا الحدوتة دي. العنوان هو Word Mimickers What Else Could It Be. دايما عناوين المحاضرات عندي بتكون من واقع حالات، يعني حالات بتجيلي العيادة أو حالات أنا بشوفها، فبيتمخض عنها عنوان للمحاضرة أو عنوان التوك اللي هنتكلم عليه. طيب هنتكلم في عجالة الأول عن الوورد وأنواعه، وإيه الحاجات البيزك نوليدج اللي لازم نكون عارفينها. يا جماعة الناس بتشغل الكاميرات، رجاء رجاء اللي يدخل يقفل الكاميرا ويقفل المايك. موضوع الكاميرات ده عمل لنا أزمة قبل كده وتعبنا يعني، فرجاء الكاميرات تكون مقفولة. طيب الوورد دي حاجة very common بالذات في البيدياتريك population، وفي كل الايدج جروبس في الحقيقه. يعني وانت قاعد في عيادتك بيجي لك طفل عنده وورد، بيجي لك شخص بالغ زي حالاتي عنده وورد، بيجي لك شخص مسن او جرياتريك برضه عنده وورد. بس احنا دايما ناقصنا الاحصاء شويه، وبنقول ان في دراسات بتقول ان 30% من الاطفال بيجي لهم وورد. الاحصاء دي تخض شويه، 30% من الاطفال. فبالتالي ده انت every day practice. فانواع الوورد وطريقه التعامل معاها دي حاجه دونها الرقاب. يعني عارف اللي هو البيزك نوليدج اللي ما ينفعش ما يبقاش عند حضرتك، او ما ينفعش يبقى فيه قصور، ما ينفعش خالص. فهنتعرض للجزء ده وهو بيزك نوليدج في غايه الاهميه، وبعدين نتكلم على الوورتي ميميكرز او الحاجات اللي شبه الوورد، وطبعا هنعرض حالات النهارده كتير. ارجع بس كده السلايد اللي فات ده
احنا عندنا اكتر من 200 سيروتايب، اعتقد اخر رقم انا قريته كان 217 سيروتايب او 213، مش متذكر الرقم في الحقيقه، لكن احنا عدينا ال 200 سيروتايب للاتش بي في. والسيروتايبس دي في منها انواع قويه جدا سموها الانواع الفولجير، وفي منها انواع حميده، وفي منها انواع اونكوجينيك. الاونكوجينيك فيروس ده مهم جدا بالذات لو جه في مضمون الجينيتال وورد، فطبعا بتبقى حدوته صعبه شويه. قلنا في السلايد ده ان احنا 30% من الاطفال احيانا بيجي لهم وورد، ودي احصاء خارجيه، احنا ما عندناش قواعد احصائيه في الحقيقه في القصص دي. ودايما بقول ان احنا بينقصنا الابيديميولوجيكال ستاديز في دولنا العربيه، مع انها ستادي المفروض والله بتبقى يعني تصميمها سهل، لكن علشان ما بيبقاش فيه كوبريشن ما بين المراكز الصحيه او المستشفيات الجامعيه او مستشفيات وزاره الصحه، او ما عندناش ناشونال ريجستري للمرضى، فهو ده اللي بيخلي ان دايما الابيديميولوجيكال ستاديز فيها قصور. مش مهم. كل ده احنا بندردش في البيزك نوليدج وبنتكلم في انواع الووردز. اظن يعني احنا عارفين الكلام ده، احنا just to be mentioned. احنا عندنا الكومن وورد او الفيروكا فالجاريس باللاتيني. والجماعه برضو اللي بتشغل الكاميرات رجاء نقفل الكاميرات. ما انا لو عندي اوبشن بس الغي بيه موضوع الكاميرا ده انا هفعله في الحقيقه. الكومن وورد يمكن هو اشهر انواع الووردز اللي بنشوفها في الديلي براكتس. الفيلي فورم وورد بنشوفه كتير، والموست كومن سايت بيبقى ليه الهيد اند نيك، وبرضه بنشوفه في البيدياتريك بوبوليشن بشكل واسع. عندنا البلانتر وورد او البالمر او البالمو بلانتر وورد بنشوفها، وطبعا بتبقى الى حد ما برضه الناس مشغله الكاميرات، مفيش فايده. الموزايك وورد ودي طبعا بنشوفها برضه في البلانتر سيرفيس اكتر، بيبقى فيه كواليسنس للورتي بابيولز دي into very large plaque، وعلى فكرة بتبقى resistant to therapy أحيانا كثيرة يعني. ده برضو نوع. البيري أنجوال وورد، يعني أنا نصا قلت كده في مؤتمر الأزهر اللي فات، البيري أنجوال وورد من الريسيستنت درماتوزيز عموما ومن الريسيستنت وورد. ليه؟ وانا قلت الاجابه، لو حد حضر المؤتمر حد يقول اشمعنى البيري انفوال وورد دي ايا كان وضعها سواء في التو او في الفينجر، في التوز او الفينجرز، دايما ريسيستنت تو ثيرابي، يعني دايما تديها علاج ما تخفش او تبقى ريكرنت. ليه؟ السؤال ليه؟ حد عنده اجابه للسؤال ده يا جماعه؟ لانه لا يمكن علاجها كاملا. ايوه دكتوره تهاني اهي قالت لأنها تأخذ خصائص النيل ماتريكس. مش عارف أنت حضرتي لي المؤتمر يا دكتورة تهاني ولا هو أنت شاطرة وعارفة المعلومة؟ ففي كل الأحوال شاطرة يعني. ففعلا النيل ماتريكس اللي هو الجزء ده اللي في السهم، ده المصنع بتاع النيل بليت. والنيل ماتريكس بتبقى هايبر بلوريفليتنج سيلز بالنيتشر بتاعتها، بالديفولت بتاعتها، هي خلايا سريعة الانقسام. وبالتالي الخلايا في المنطقة دي بشكل عام الفيروس هيبدأ ياخد نفس الخصائص شوية، ويبقى له الهايبر بروليفريتنج كاركتر، وبالتالي لما تيجي تعالجه أو تكويه أو تعتقد إنك قضيت عليه يرجع يظهر تاني. فعشان كده البيري انجوال وورد من الريسيستنت درماتوزيز، والفلات وورد كمان أو الفيروكا بلانا. والسؤال هنا برضو ليه الفيروكا بلانا ريسيستنت؟ دي انا ما قلتهاش في المؤتمر. لسببين. اولا الفيروكا بلانا اول سبب ان هو باي ديفولت تقدر تعتبره كوبنرايزد فورم اوف وورد، يعني هو واخد الكوبنر ابتداء، يعني كوبنرايزد فورم اوف وورد، يعني اقل ماينور تروما ايفن اليو في اكسبوجر بيسهل نشر الفيروكا بلانا.
وهو علشان كده specific entity الى حد ما. فاذا الولد يستحمى بالليفه ده كوبنر، الولد يتعرض للشمس ده كوبنر، الولد شقي وبيخربش وبيعمل ده كوبنر. فكل ده هيخليه ريسيستنت تو ثيرابي، تعالجه ويرجع تاني. ثانيا الكلينيكال مورفولوجي بتاعه هو ملوش وايت بيز ولا له ماس علشان اقدر اتحكم فيه بالكوتري او بالكرايو او الكلام ده هو تقريبا الاكانثوزيس فيه لا يذكر يعني. فده اللي مخلي حاجه زي دي علاجها صعب. صعب تفرق الفوكس الافكتد من الفوكس النورمال او من النورمال زون بتاعت السكين. فدايما بيسكيب تريتمنت. فلما يجي العين حتى يحط التوبيكال ريتينايتس ما بيحطش على كل وشه، بيبقى عندك سكيبي اريا اللي ممكن تظهر او تبقى اوفرت خلال الفتره اللي جايه او اللاحقه. والسترينز ده سبب برضو. وفي سبب كمان ان الفيروكا بلانا دايما بتظهر للجماعه الاتوبكس، الجماعه اللي الابيديرمال بارير عندهم باي ديفولت برضو بيبقى ضعيف وبايزد، وفي ترانس ابيديرمال ووتر لوس كتير وحاجات زي كده. وبناء عليه دي الاسباب اللي بتخلي الفيروكا بلانا بتبقى ريسيستنت باي ديفولت. طب نعالجها ازاي؟ في الحقيقه البيري انجوال وورت علشان تنجح في علاجه انت لازم تعمل ميكس اوف تريتمنت. هتعمل اميونوثيرابي علشان تعمل انريتشمنت للسيل ميديتد اميونيتي في المنطقه، وهتعتمد على الاندياج. في الحقيقه يعني انا خبرتي بالاندياج ليزرز في الاصابات دي دايما بيبقى، مش هقول لك في كل الاحوال، في اغلب الاحوال بيكون كفء جدا، لان البنتريتنج افيكاسي اوف اندياج بيبقى قوي ويقدر يتغلب على الهايبر كيراتوتيك ماسز اللي موجوده، حتى لو انت عملت تريمنج ليها او صنفره وتعمل ليزر النتائج بتبقى دايما كويسه قوي. فبندي كراتوليتيك توبيكال ايجنتس، الحاجات اللاكتيك اسيد والساليسيليك، وبعدين تاهل المريض انه يعمل ياج وريبيتد سيشنز وتعمل اميونوثيرابي. يعني ده الكوكتيل اللي بنلجا له هنا. طب في الفلات وورت علشان بنتسال كتير نعالجها ازاي يا دكتور؟ السيستميك ريتينايتس تعتبر الفيرست لاين اوف تريتمنت، ودايما الاسيتريتين يغلب الايزوتريتيناين. يعني انا لو هكتب اسيتريتين ولا ايزو، لا الاسيتريتين احسن، لكن اكيد مش في كل الفئات العمريه هقدر اكتب اسيتريتين. لو جات لي واحده فيميل ولا حاجه هيبقى صعب وهكتب الايزو تريتينوين. التوبيكال ريتينويدز علشان كده بعمل انا تكنيك اسمه ساندويتش تكنيك، هبقى اعمل لكم عنده محاضره. الساندويتش تكنيك ده اللي هو عذرا الموبايل مش عامله صامت. الساندوتش تكنيك المقصود بيه ان انت تدي سيستميك ريتينويد وتوبيكال ريتينويدز. بيحصل اريتيشن على فكره، بتحاول تكفر الاريتيشن ده باكسترا ايمولينت، بس برضه بينجز معاك في الورت بشكل جيد جدا. الفلات وورت برضه بتحتاج اميونو ثيرابي، يبقى بنعمل اميونو ثيرابي سيستميك ريتينويدز وتوبيكال ريتينويدز. بتحاول تافويد as much as you can اي تدخل. ولو هندي يعني عارف لما يبقى فلات وورت واضحه قوي وكبيره تحس ان الاكانسوزيس فيها قوي، ممكن تعمل ليزر، تحديدا البلس داي او الاندياج ليزر. الاثنين دول واحد من الاثنين. ما تعملش سي او 2. سي او 2 هنا صعب، مش هيجيب نتائج قوي يعني. وطبعا احنا ما بنعملش بيلينج في الفلات وورد ولا بنعمل فراكشنيتد ليزرز ولا حاجه، لانه الكلام ده بيبقى مال براكتس وبنشوفه كتير من بعض الناس اللي بتسال على البارامترز للاندياج ليزر هنا بتبقى نير للفاسكولار مود دايما او نيد للفاسكولار بارامترز، ان هو السبوت سايز بتبقى صغيره، بيبقى السبوت سايز 4 مثلا 4 ملم، والباور او الفلوينس بيبقى عالي، بيبقى مثلا 80 جول فما فوق لكل سنتيمتر مربع. وندي طبعا الديوال تايم بيبقى قليل 3 ملي سكند او 5 ملي سكند. ده اللي هو البارامترز بتاعت الياج.
الانوجينيتال ووردز طبعا ده انا كاتب انه it is a real danger، وبنشوفه بقى everyday practice. وخلي بالك في البيدياتريك population، في البيدياتريك population بتبقى العملية ايه صعبة شوية. خلي بالك هو it's not only due to child abuse. احنا عندنا two modes of transmission of verruca. ممكن vertical يعني from mother to fetus، وهنعرف ازاي. وممكن horizontal يعني مني لحضرتك او من شخص لشخص. الفيرتيكال ده اوعى تنساه في البيري انال وورد في الاطفال، لانه دايما ذهننا بيروح لحته التشايلد ابيوز على طول. لا، it's not all cases due to child abuse. You have to see the signs of child abuse. ودي طبعا ممكن ابقى افرد لكم ليها special lecture about، علشان ده حته طب شرعي، ده medical legal importance في النقطه دي. لكن الفيرتيكال ده بنشوفه كتير، اللي هو بقى ايه؟ البيبرز بتتكلم على البيري كونسبشن، يعني الوقت اللي هو حصل فيه الزايكود فورميشن او ديو تو يعني الفيرتلايزيشن، ان الجين او الجينوم بتاع الفيروس بيبقى في السبرم او في الايه الاوسايت. انت متخيل؟ يعني بيبقى موجود يا في البويضه يا في السبرم، وبيبقى سايلنت، وبيبقى بعد كده manifested later in life. ده المقصود بالبيري كونسبشن ترانسميشن. البريناتال يعني from during pregnancy، وممكن transplacental دي ثيوري. وفي perinatal يعني during delivery and soon after birth، وده المقصود بالبريناتال ترانسميشن. فالبيري كونسبشن اهو infected spermatozoa او اوسايت، ده الثيوري. او البريناتال انه يعدي عن طريق الكورد والترانس بلاسنتال واي، او البيريناتال اللي هو during delivery process و soon after delivery. ده اللي هو الفيرتيكال ترانسميشن. في الهوريزونتال في الاوتو انوكيوليشن وفي الهيتيرو انوكيوليشن. الاوتو يعني انا عندي وورد في الفينجر هنا وبهرش تحت مثلا، ده حاجه. او الهيتيرو انه من انسان لانسان. من ضمن الهيتيرو just one situation اللي هو التشايلد ابيوز. لكن الاندايركت ثرو فومنتيشن او الكير جيفر، الام يبقى عندها وورد ونلاقي ووردز في البيري انال او البيرينيت او البيري انال او الجينيتال اريا، بنشوفها كتير. فمش كل الحالات تشايلد ابيوز. الثيرابيوتيك لادرز فور تريتمنت اوف وورد ان تشيلدرن تحديدا، وبنركز على ده لان الطفل ده مهم، له معامله خاصه، له سبيشال كير. الادلت اللي زيه وزيك ده مش مشكله، ممكن نتصرف فيه. اول حاجه diagnose the wart. هي وورت ولا مش وورت؟ is it wart ولا it's not؟ يبقى ده اول مهمه واول حاجه في المانجمنت، لان هي ممكن تبقى وورت واسيبها في حالها. يعني لو هي وورت وجايه في سايت زي البلانتر سيرفيس، ونقدر نقول ليها dermoscopic signs of self termination، وعلى فكره ممكن تقروها وده يبقى الهوم وورك بتاعك، ان احنا بنلاقي فيها ثرومبوزس او ثرومبوتيك سبوتس جوه البلاد فيزلز بالدرموسكوب، اقدر اعرف ان دي كده الورت ده ممكن يحصل سيلف ريزوليوشن في الحالات اللي زي دي. فهل اعالجها ولا لازم اكويها؟ طب هل الورت واخد سبيشال كونفيجوريشن او سبيشال انتيتيز زي الفيروكا بلانا هيبقى ليها مانجمنت معين، او زي البيري انجوال وورت مانجمنت معين، او زي الجينيتال وورت؟ الديستراكتيف ميثودز دي ماشي هنتكلم فيها، الاميونوثيرابي ودوره المهم، والليزرز. في الحقيقه اللي انا بقوله ده عدل من طرق علاج الورد. كل ده الاوفيس بروسيدرز اللي تقدر تستعين بيها. انا ممكن اعمل كرايو، ممكن اعمل ليزرز، ممكن احتاج من الليزرز بالس داي او اندياج ليزر للفلات وورد. ممكن استخدم اللي هو الماي فيفورت التي سي اي 70% او 80% او 60 او 50. اي destructive percentage of TCA can be used for neonates او for kids، اللي هو السبوتي تكنيك. اجيب خله الودان
واحطها في التي سي اي وابدا اعمل سبوتنج على الليجنز، وده بيبقى كيوريتيف الى حد كبير with minimal pain ومينيمال انترفنشن. خلي بالكم من ده. قلنا الاميونوثيرابي، البي بي دي، الام ام ار. مراجعه سريعه كده، ازاي نحقن بي بي دي للمريض؟ انا بجيب ازازه البي بي دي، باخد 10 يونتس على سرنجه الانسولين، بحقن انتراديرمال بالبليب تكنيك او البابيولر تكنيك، وبعدين اقرا الرياكشن افتر 3 دايز. لازم الاقي اريثيما اند انديوريشن، والانديوريشن يبقى قطره اكتر من 10 ملم. ده يبقى بوزيتيف رياكشن، وده يبقى مصوغ انك تدي البي بي دي افري ويك، معاك لحد 12 ويك. ده طريقه اخدان البي بي دي. الام ام ار بنحقنه انتراليجينال او انتراديرمال، ده او ده. نتائج الانتراليجينال باي فار بيتر، باي فار بيتر. بتحقن مره كل اسبوعين، وخلي بالك هو لايف اتنيويتد فاكسين، وخلي بالك العين اوعى يكون بريجننت، يعني لازم تعمل والله بريجننسي تيست بيفور اندكشن اوف ام ام ار فاكسين، ولازم 2 ويكس ما بين الانجكشن والانجكشن، وبندي 4 انجكشنز اوف ام ام ار، ولازم نفولو اب الكيس ويز فيفر او ميسلز لايك راش او كده. الناس بتقول الصوت بيقطع. دكتور سيف احمد، الصوت بيقطع يا جماعه ولا ايه؟ ولا واضح؟ الصوت واضح؟ تمام. طيب يبقى المشكله مش من السورس، المشكله من المتلقي. كل دي وسائل انت تستخدمها، فبالتالي انت النيجيلا ساتيفا والاكنيشيا والحاجات دي اللي هي الناتشورال اميون انهانسرز، على فكره بنكتبها في الار اكس وبتجيب نتائج، والله بشوفها بتجيب نتائج او بتأيد في التريتمنت. الاميكومود او الالدارا برضو بينفع بالذات في الجينيتال وورد. الانجكشن اوف 5 فلوريراسيل، الانجكشن اوف بليومايسين، كل ده more added tools. انت بتعمل combination between such tools according to the situation. Let's see the cases from private library, word or not. دي بقى سبب عملي للمحاضرة في الحقيقة، هي الحالات دي. يعني الحالات دي هي اللي خلتني أعمل المحاضرة. يعني الحالات دي كلها جات لي وهي مش وورد، وفي الآخر هي شبه الوورد. طب هنعمل إيه؟ هنتكلم. أول حالة الحالة دي، والله صدقا أنا لما شفتها من بعيد قلت وورد دي ولا إيه؟ من بعيد، من بعيد. يعني المنظر ده لما تشوفه، خلي بالك أول حاجة استخدم الدرموسكوبي. احنا اتفقنا الدرموسكوبي الطول البسيطة دي هنستخدمها في كل حاجة. الجروبنج بالشكل ده والويل سيركمسكرايبد ليجن، وانه يبقى جروبد حتى لو هو وورتي لايك ليجنز، لازم تخليك تفكر وتخليك تحط الدرموسكوبي ونشوف. وان دي زي ما الناس قالت دي ليمفانجيوما سيركمسكريبتم، وبنشوفها دايما الليمفانجيوما في البيدياتريك بوبوليشن، وبتجيلك على فكره مش dated since birth، بتجيلك later in life. فبالتالي الناس احيانا بتعتقد انها وورت وجروبد وورت، وان الولد في حاله سيئه ويلا بقى نكوي، لكن اتس ليمفانجيوما سيركمسكريبتم and nearly has no cure. بس انا ابقى عارف ان هي ليمفانجيوما علشان ما اعملش exposure للبيبي ل more and more procedures without any benefit. يمكن الدرموسكوب هنا يساعدك. الناس يا بتعمل الكاميرا يا بتشخبط. انا اشيل الدروينجز بس الاول. تمام. الدرموسكوبي يساعدك قوي في الحالات اللي زي دي، والفيديو درموسكوبي. خلي بالك بقى في تكنيك كده، انا ما اعرفش يعني احنا مكتوب في الليترشر ولا لا والله، بس انا اخترعته. تعمل ايه بقى؟ لو معاك ادابتور كويس، معاك التليفون ده حاجه زي دي، وادابتور بتحطه على الدرموسكوب، شغل الفيديو ما تشغلش الصوره، واقعد حرك الدرموسكوب كده شويه. لو لقيت الليجن ده انت شاكك ان هو يبقى فلويدي او في فيزيكلز او كده، بتلاقي الفلكتويشن اوف ووتر
او اوف اسمه ايه، الفلويد ده اندر بريشر كده، ودانك رايح جاي بالدرموسكوب. يعني تشغل الفيديو وتعمل مانيبيوليشن للليجن بالدرموسكوب، هتبان معاك قوي، بالذات الحاجات اللي فيها فلويد زي المانيوت باستيولز، واحيانا حاجات كده ما احناش شايفينها بالدرموسكوب العادي او بالصوره العاديه. فشغل نظام الفيديو على موبايلك وايه، وتعامل يعني. واحنا عندنا فيديوهات لحاجات زي كده، هنبقى نعرضها على حضراتكم يعني. فحد اشتغل بالتكنيك ده قبل كده؟ ببساطة تشغل ده على الفيديو وتحط على الادابتور وتبدأ تشتغل. طيب، دي الحالة التانية دي ده وورتي لايك ليجن، بس يمكن هو السيرفيس بتاع الليجن هنا سموث. يعني لو هنبص كلينيكالي هو سموث، وفي الحقيقة هو مش شبه الورت، مش شبه الورت. بس انا ليه عرضت الحاله دي؟ لان الحاله دي كانت جايه لي من بعد زميل قال للبيشنت ان دي وورت ولازم نشيلها. لكن هي بالشكل ده وبالسيرفس ده هي اقرب للانتراديرمال نيفس، بس ليها كالر عجيب كده وشويه اريثيميتس. فخلي بالك الحاله دي هي بايوجينيك جرانيلوما. طبعا انا عرفتها بالدرموسكوبي، بس مش لاقي الدرموسكوبيك بيكتشر بتاعت الحاله دي، لان انا عارض حالات يعني مش مجمع حالات، لا ده حالات كده فعلا. فمش لاقي، لكن هي كانت بايوجينيك جرانيلوما، وخدنا القرار ان احنا نعملها بالكرايوثيرابي على طول. النتيجه كانت زي الفل يعني. ممكن تعملها بالدايثيرمي بس تخليك حريف. الحاله دي عرضناها وجننت الجماعه بتوع الدرموسكوبي. يعني زملائنا بتوع الدرموسكوبي كان معايا ناس في المحاضره المفروض ان هم تشير بيرسون، عرضت عليهم الحاله، ضربوا اخماس في اسداس. الحاله دي كانت مدام 31 سنه، وجايه لي بالماس دي فور 8 مانث ولا 9 مانث ولا فتره زي كده. ويا دكتور دي عندي. طب يا بنتي ما رحتيش كشفتي ليه ولا بتاع؟ انا خايفه، انا قلقانه. طيب اول تول في ايدك هو الدرموسكوب، وبعدين بالكلينيكال كده انت هتشوف ده هتقول ايه. يعني بالمنظر ده وسوليتاري ليجن، يعني هتقول ايه عليها دي؟ انا شخصيا من بعيد قلت دي جاينت وورت. ممكن، وبنشوفها كتير في السكالب، جاينت وورت، والعيان لاعب او هارش، فالسكين بيبقى دينيودد و وكده. طيب ما كانتش وورت، ممكن تبقى بايوجينيك جرانيولوما. الناس بدأت تقول اهو على الشات فعلا، خصوصا دي فيميل وثلاثينات. طب هل ده ممكن يبقى مالجنسي؟ والله ممكن، كل شيء وارد. طب ممكن تبقى سلندروما؟ والله وارد. طب بس يعني، فالديرموسكوب كتول بص عامل ازاي. كان معايا حد ديرموسكوبي في السيشن دي، قلت له بقول لك ايه وانت شايف ايه هنا ونقدر نشخص ايه؟ صدقني ما طلعش بقرار وما قدرش. اذا الديرموسكوبي هنا مش كونكلوسيف، بس يوجهك. انا شفت هنا ان في سليت لايك فاسكولار سبيسز، وشايف ان في كراستيشنز. واللي خوفني بالشولدرنج ده ان هنا الابيديرمس طالع، بص عامل ازاي، السكين كويس، وبعدين الليجن هنا، ده بنسميه شولدرنج. فده كان حاجه مميزه. انا قلت في بالي كده، في عقل بالي قلت لا تكون كيراتو اكانثوما او سكوما سيل كارسينوما لا قدر الله. يعني انت هنا بتحكم بالكلينيكال بعينك، والدرموسكوب بيساعد. فهل الشولدرنج ده it means keratoacanthoma or squamous cell carcinoma؟ it may be. it may be. فبالتالي طالما الحاله وصل، في ناس بتقول لك الانجيو ليمفويد هايبربليزيا with ايزينوفيليا ممكن، بس ده سوليتاري ليجن. ولو هو سوليتاري ليجن انا اشك اكتر في كيمورا، وكيمورا ديسيز ما تلاقيهوش هنا، تلاقيه هنا. وبيبقى مونو ليجن بس مش بدانكيوليتد كيدز، بيبقى ماس لايك ليجن وهنا، وسكين كالرد، ما بيبقاش لونه احمر، وبيبقى اسوشيتد مع ليمف نود او ليمف ادينوباثي. ودي الفروقات الاكلينيكيه ما بين الكيمورا وما بين الانجيو ليمفويد هايبربليزيا ويز ايزينوفيليا. على فكره انا شرحت الكلام ده في ويبينار، انا مانيش فاكر ابعاده وامتى، وهل طلع على اليوتيوب ولا لا.
ممكن ترجعوا له، انا مانيش فاكر شرحنا ازاي تفرق ما بين الانجيوليمفويد هايبربليزيا والزينوفيليا والكيمورا، وعملنا جدول وقلنا الفروقات الاكلينيكيه والفروقات الباثولوجي، بس انا والله شخصيا انا مانيش فاكر فيه. شولدرنج معناه ايه؟ اكتاف يا رجل، يعني الابيديرمس عامل شولدرنج كده وقام نازل غاطس وعامل لك ليجن في النص. يعني الابيديرمس جاي مظبوط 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 وقام نازل غاطس وعامل ليجن في السنتر. فده المقصود بيه الشولدرنج، مشهور قوي في الكيراتو اكنسوما، الحته اللي في النص دي بيبقى فيها السودو هورن والكيراتين ماس والحدوته دي. فهل دي سودو كيراتين ماس ولسه في بدايه تكوينها وده شيلدرنج؟ وبرضه عملنا ويبينار عن الدرموسكوبي بتاع الكيراتو اكانثوما، وكنا عرضنا حاله ايه يعني احسن من اللي في الكتب، بس مش فاكر برضه اترفعت ولا لا والنظام كان ايه. وبناء عليه استشرت صديقي الانتيم زي ما بيقولوا اللي هو الدكتور عمرو عمار. وانا قصدت اجيب السكرين شوتس دي واعرضها في البرزنتيشن قدام الناس، وده تدليل ومثال واقعي للكونسلتيشن. احنا ما حدش كبير على العلم، ده حتى العلماء بيعملوا كونسلت. الناس الاساتذه الافاضل واحنا اتربينا على كده بيقوموا عاملين ميتنج يوم الاثنين، وهو ده السر اللي احنا نعمل محاضراتنا كل يوم اثنين في الحسين الجامعي. الاساتذه موجوده وبياخدوا راي بعض واحنا بناخد رايهم نتعلم منهم، وهم بياخدوا راي بعض في الحاله الواحده. فبعت له الحاله وده رده الدكتور عمرو عمار طبعا، وده راجل متميز جدا في الدرموسكوبي. فما وصلناش لنتيجة. فقال لي بص هو انت كلامك مظبوط، هو يا كيراتو اكانثوما ممكن، يا ممكن بايوجينيك جرانيلوما اكتر، وهي بتبقى كاركترستيك شوية، بس نعمل ايه ما نعملش ايه، فهو ده الدرموسكوبي يعني بالعربي ده اخره. فانت لازم تاخد ديسيجن انه لازم باثولوجي. فالحالة اتاخدت باثولوجي وطلع جيس وات اخر حاجة ممكن تيجي على بالنا اتس بوروما. بروما اللي هو ازاي يعني؟ لا هو الكلينيكال بتاع البروما ولا هو السايت بتاع البروما. والحاله يعني انا اتفاجئت في الحقيقه ان هي بروما. وطبعا انا لما خدتها انا وقتها اخدتها تشيف بايوبسي وقمت كاوي البيديكل بالكرايو علشان ايا يكن هو وضعه ايه، حتى لو سكوما سيل كارسينوما يبقى انت كده ماشي مظبوط، وبعدين تستنى الريبورت بقى وتتعامل بناء على الريبورت. فلو الريبورت طلع بروما في الحاله دي احنا بنادفايس ان احنا ممكن نشيل دي خالص كده بالاكسجين وبنعمل سيفتي مارجن، ده ممكن، او تعمل بالكرايو وتشوف الفولو اب ايه، يعني ممكن يحصل ريكرنس او لا. يعني في كده وفي كده، ومفيش اجماع طبي، والليترتشر الطبي والادب الطبي بيقول ان في حالات اتعالجت بالكرايو. بس وات ايفر ده المانجمنت اللي احنا عملناه وقتها. فدي حاله بروما، شوف من جاينت وورت لبايوجينيك جرانيولوما لعمالين نقول كيراتو اكنسوما وفي الاخر طلعت بوروما. ف وده بيبقى اسمه هيستو باثولوجيكال سوربرايز. هو مش ماشي مع الكلينيكال. بس على فكره بقى انا يمكن الويبينار اللي جاي كل مره افتكر انكلود الكيس دي في المحاضره دي بنسى. يمكن وانا بشرح في الازهر ديرما افتكرت قلت لهم على فكره انا كان عندي حاله انا كان عندي حاله شبه دي بس طلعت ايه بلو نيفس. انت متخيل بلو نيفس اللي هو يعني ازاي كده؟ ازاي؟ قال لك ما هو هي كانت طالعه تيبيكال فورم اوف بلو نيفس، وبعدين العيان راح شالها بالكوتري فرجع حصل تكون للتيشو تاني بس طلع بالشكل ده دينيودد ابيديرمس وبيؤوز وفي بلاد. فلما جت لنا بقى انا الضحيه هنا في الحاله دي اللي هو الدكتور السكند دكتور ده احيانا بيبقى ضحيه، مانيش شايف حاجه غير دينيودد ابيديرمس وماس فليشي ماس وبظه كده بره الجلد. فكنت انا بقى ساعتها صحتي حلوه قمت واخدها اكسجينال بايوبسي اصلا من الاول. الحاله دي كانت من حوالي 10 سنين، كنت نائب قلت بص انا هاخدها اكسجين وتطلع زي ما تطلع ونحللها، واذ نفاجئ ان هي بلو نيفس في الباثولوجي اللي هو ازاي. وعملتها كيس ريبورت ونشرناها، هبقى اعرضها لحضراتكم ان شاء الله ممكن ويبينارات قادمه.
عجايب، بنشوف عجايب. الحالة دي أنا برضو سبق وعرضتها. الطفلة اللي مامتها بعتت لي صورتها بالواتساب، يا دكتور البنت دي بيجي لها recurrent words، واحنا بنروح لدكتورز كتيرة ونعمل كي وبعدين يرجع تاني، فنشوف لك حل بقى. البنت دي بيقولوا مناعتها وحش. فدي الصورة الكلينيكال، فعلا في حاجات شبه الورت بس بابيولاية صغيرة، والورت هيبقى هايبو بيجمنتد بالشكل ده وارد، بس هل كله هيبقى هايبو بيجمنتد؟ طب نحط الدرموسكوب، هل دي الدرموسكوبيك فيتشرز بتاعت الورت؟ الاقي كوبلستونينج والاقي بلاد فيزلز والاقي، هل ده موجود؟ خالص. انا شايف حاجه بتبقى يعني نقدر نقول وايتش ان كلر وبابيول واقرب للايه، انها بتكبر تعمل بليك. فبالتالي الحاله دي انا عرضتها، وقلنا ان انا اصريت ان انا اكشف على الجينيتاليا في البنت دي. وقعدت اسال الام، والعجيب والله اني اسال الام البنت عندها سورنس في منطقه الجينيتاليا؟ لا. عندها اي وايتش ديسكالريشن؟ عندها اي اتشنج؟ عندها اي حاجه؟ لا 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 لا. طب احنا هنكشف على الطفله. واصريت لان انا شكيت في على طول اللايكن سكليروزس اتروفيكس، وفوجئت انا بالمنظر ده. يعني اللي هو ايه، اتعلمنا من اساتذتنا اوعى تفرح بتشخيصك، انت بتبقى حزين لو اللي في دماغك طلع صح، لان انت انسان قبل ما تبقى طبيب. عشان اشوف المنظر ده في طفله 9 سنوات لايكن سكليروزس، الموضوع كان بالنسبه لي صعب، وقد ايه انا زعلت وقلت اللهم ايه، اشفيها وعافيها يعني. واجتهدنا معاها، ودي النتيجه قبل وبعد، واتعالجت البنت واندر ستيل اندر فولو اب على فكره الناو. بس يعني من رحمات الله على البنت ان هي ما فيش ريكرنس، والحاله فيري ستيبل بالمنظر ده. طبعا كانت البنت اخذت اللي هو الكالسينيورين انهبيتور التاكروليماس، ولحقناها، والفرق بين الصورتين كان تقريبا 6 اسابيع، وبقت كويسه بفضل الله. طيب يبقى بص شوف، يعني شبه الورت تماما هنا اهو. اتس نوت وورت، تيك كير، اكشف على عينك مظبوط. الحاله دي يمكن سهله، انا جايبها للتكمله المعلوماتيه، ان دي ايه، انتراديرمال نيفس، بنشوفها كتير برضو. انا الحاله دي برضو، الحاله دي كانت عجيبه جدا. يعني كانت جايه لي الطفل، مامه الطفل ده، وجايه لي عايزه ايه، متخيلين؟ جايه عايزه تشيل السكارز دي بالليزرز. ده الكومبلين بتاع المريض. ف فانا ساعتها يعني مش شايف حاجه، بس شايف سكارز، وشايف ان في هنا بليكس موجوده هنا وسكارز. وبعدين بص لده، ده اللي هو بيسموه ايه، المونيليوفورم بليفاروزس، اللي هو حاجه بتبقى بيدد بابيولز along الايلاش. والعجيب ان هي جايه لي تقول احنا رحنا للدكتور وقال ان ده صنط في عينيه. فلا، ده مش صنط، دي حاجه كلينيكال مميزه جدا لللايبويد بروتينوزس. وطبعا بنبقى برضو حزانه جدا على المرضى دول، ولازم نعمل انتيميت فولو اب للطفل ده. كمان الطفل ده جاي لي بورتي لايك ماس في السكالب، وجايالي بالمنظر ده. فبالدرموسكوبي باينه قوي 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 ان دي مش وورت، رغم الشكل اللي ممكن تتخض فيه من البدايه. يعني من البدايه كده ممكن تتخض قوي وتقول ياه ده وورت اهي، لكن لا، هي نيفس سيبيشس اوف جاديسون. الكالر ده مميز قوي، اللي هو الاورنج كالريشن، ديتنج سينس، مش هنقول بيرث، هنقول ديتنج سينس ايرلي تشايلد هود. والافضل انها طبعا تتشال جراحه. فده نيفس سيبيشس، اوعى تكويه، اوعى تعمله كرايو، هيرجع تاني دي نيفس. وجايز ترجع بشكل برضو مش اللي هو يعني مش الطبيعي بتاعه. فطيب الحاله دي في النوز اتس نوت وورد، دي ترايكوبلاستوما. الحاله دي برضو شوف في النك، وبرضو الناس معتقده ان دي في الروكا بلانا، وديت حاله ايرابتيف سيرينجوما.
يمكن انا هنا كاتبها غلط، كيونيلاترال سيرنجوما، هي ايرابتيف سيرنجوما. وخلوا بالكم الايرابتيف سيرنجوما احنا شغالين على بحث يمكن يغير الدنيا شويه، اللي هو احنا I do believe وفي الليترتشر في هذا المفهوم، وتذكروا كلامي ده اللي ممكن ان شاء الله يقوى تسمعوه الفتره اللي جايه، ان في حاجه اسمها ايرابتيف سيرنجوما وفي حاجه اسمها سيرنجوماتس ديرماتايتس. الترم ده مذكور في الليترتشر والكلام عليه قليل وفيج. وليه الايرابتيف سيرنجوما تبقى لونها وردي واحمر، وليه الكلاسيك سيرنجوما تبقى سكين كالرد؟ احنا اشتغلنا على القصه دي بحثيا، وان شاء الله طلعنا بنتائج، وانا مش هحرق البحث، ولما ينشر ان شاء الله بحطه لكم على الجروب. بس افتكروا كلامي، هو في حاجه كده اسمها سيرنجوماتس ديرماتايتس. ده حاله ايه؟ extensive warty like lesions موجوده في السيبوريك سايت، دي حاله دريير. طبعا الفول بلون بيكتشر مختلفه برضه، هو عنده هنا في الانتر مامري اريا وفي الفرونتال هير لاين. كان المريض ده كان مريض سوداني جالي في الحقيقه، وكان هو دريير وبرضه قعد يتعالج فتره على انه وورد. الطفله دي معروف قوي بقى المنظر ده، خلاص يعني سهله، وحتى بالدرموسكوبي بيساعدك ان دي حاله ايه. خلاص ابيديرمال نيفس. لا دي مش إلفن يا دكتوره دينا، ده مش إلفن، في فرق. ده ابيديرمال نيفس وفي فرق بينه وبين الإلفن. الحاله دي برضو انا عرضتها في ويبينار سابق، وقلنا رغم الورتي بابيوليشن ده او الورتي ستراكشر ده هوت، الا ان ده مش وورت، وان شطارتك بقى في الدرموسكوبي تخليك تشوف ان ده سيبوريك كيراتوزس بالموث ايتن ابييرنس او الموث ايتن بوردر، وبالكريبري فورم كونفيجوريشن اللي موجود ده هوت، يبقى ده هورن اون توب اوف وورت، عفوا اون توب اوف سيبوريك كيراتوزس. فده مش وورت، ده مش وورت، المانجمنت مختلف تماما. فبالتالي ده كيوتينس هورن اون توب اوف وورت. لكن لما يجي لك حد زي ده، وده كان في حاله جايه لي قريب قوي، لازم تفحص كل نقطه. اوعى تكتفي بمنظر مثلا، يعني شفت واحد او اثنين وثلاثه لقيت السيبوريك كيراتوز واضحه قوي وبتاع، فتقوم تكونكلود ان كل ده سيبوريك كيراتوزيز. لا، ده انت ممكن تلاقي بي سي سي في النص، ممكن تلاقي اكتينيك كيراتوزس في النص، ممكن تلاقي بافن في النص. فلازم كل واحد على حده يفحص، والسسبيشس ليجن بناخد منه بايوبسي. ده مهم قوي في البراكتس يعني. دي حاله تانية، وده كان شاب جاي لي وبرضه مصر ان انا ده صنط وشيلهولي، ده له صنط ولا هشيلهولك. ديت ابيديرمال فيروكال نيفس. وكتير جدا بيبتدوا يخشوا بالليزرز فيه. احنا ساعات بنعمل ليزرز على فكره، سي او 2 ليزرز، بس فور ترانزيت كوزموتيك ابييرنس. يعني عنده مناسبه، عنده فرح، هنقوم نعمله تريمنج بالسي او 2 ليزر بس، لكن مش هندعي ان احنا بنعالجها. وما انصحكش تاخد يعني الثقه قوي، هي ترجع تاني الا لو عملت سكار. لو شلتها بالليزر وعملت سكار انستد، هي اكيد مش هترجع تاني، لان خلاص بقى في سكارنج تيشو. لكن احيانا بنعملها تريمنج بالليزر، وده راشونال مش غلط، بس لو هيعدي مناسبه او فور كوزموتيك ريزن. ويستحسن بالليزر الفري هاند بتاعت السي او 2، بلاش الكوتري عشان ما تبقاش ديستراكتيف وتلعب في نيفاي يعني. فدي حاله كده. الحاله دي طبعا ايه بقى؟ ها، في السكالب وشكلها يخض جدا وورتي خالص، لسه قايلين عليها. يبقى لسه قايلين على حاله زي دي. نيفا سيبيشس، لا دي برضو ايه، فاينلي وورد، خلي بالك. انا قصدت احطها كده علشان الناس تتاخد يعني. لا ده وورد، ده وورد طبعا. وورد لدرجه عمل كواليسنس، عمل بليك في السكالب. حاله المانجمنت فيها صعب ده على فكره. انت الافضل تعمل تريمنج على قد ما تقدر بالبليد،
والناس اللي حاضرة المؤتمر في ناس كانوا حاضرين وقالوا وشافوها يعني. طبعا ده سيبوريك كيراتوزس موجود في الجينيتال اريا، ولكم ان تتخيلوا انه فطاحل وعلماء ما يبقاش عارف يفرق كلينيكال برضه ما بين هو ده سيبوريك كيراتوزس ولا جاينت وورت، ولا اللي هو الكوندايلوما اكيوميناتم، ولا الفيروكاس كارسينوما، ولا ايه والله. واحيانا الدرموسكوب ما بيسعفناش، فبيبقى احيانا البيوبسي هو اللي يجيب. تخيل، بيبقى الكلينيكال قوي شبه الورد. فبس خلي بالك الجاينت سيبوريك كيراتوزيز do exist in inguinal regions، واحيانا ناس كتير بتشخصها على انها وورت وتلبس الناس في داهيه، يلا ده وورت بقى وهو راجل ميل، الوورت ده جاله منين؟ وندخل العيان في دايلما، العيان يشك في نفسه. الكالر ما تعتمدش عليه، لان الوورد في المكان ده في التاند بيرسونز الناس الوطن العربي، لا يا حبيبي بيبقى دارك برضه، واحيانا يبقى دارك جدا، يبقى بلاكش من كلريشن. فبالتالي مش هنعتمد على الكلر خالص، فمش هنقول ان هو كده فده سيبوريك، لا، ده احنا عندنا جاينت وورد احيانا بيبقى داركش ان كلر. يعني انا ان شاء الله ممكن اجيب من الجاليري بتاعي حالات شبه دي بس وورد، وصدقني صعب تعرفهم، وحتى بالدرموسكوبي احيانا صعب كتير. ويتبقى الباثولوجي يكون معانا في غايه الاهميه. انا كده خلصت العرض ده، والعرض ده كان مستاهل ان هو ياخد وقته شويه. في المؤتمرات دايما بنعرض في وقت ضيق وبنبقى مضطرين لان الجدول العلمي بيكون مزدحم جدا. ده الديفرنشال مش اللي في بالي. يعني انا ساعات بسال حد اقول له بقول لك ايه، هو تعرف تحط لي ديفرنشال للورد، ديفرنشال دايجنوزس؟ فيقول لي يا دكتور الابيديرمال فيروكال نيفس، النيفس سيبيشس اوف جادسون، ممكن حضرتك الورتي ديسكراتوما، اللي عمرنا ما شفناها قوي لانه بتتشال على انها وورد. انت متخيل؟ ممكن دارير، لكن هل هيجي في بالك التجميعه الكبيره دي؟ هي مش هتيجي الا لما تشوفها حالات، خلي بالك. وعلشان تشوفها حالات لازم تبقى في بالك، عارف الفيشس سيركل؟ يعني هو انا احيانا كتير همس حالات من دول واقول ان هي وورت مع الورطات التانية، لمجرد ان انا مش مايندد بالنيفس سيبيشس اوف جادسون، او مش مايندد بالدارير. ده في ناس مش مايندد بالدارير، مش مايندد بالجينودرماتوزيز اللي ممكن يعمل لي وورتي لايك ستراكشر هنا، واللايبويد بروتينوزس. طالما انت مايندد بالامراض الجلديه وبتبراكتس وبتفكر وبتثينك، اذا انت ناجح ان شاء الله وانت في معيه الله. كنا نتعلم من اساتذتنا، استاذنا الدكتور احمد صادق، اتعلم منه كده، يقول لك ايه وانا نائب، يقول لك بص، حتى لو التشخيص واضح، حتى لو دي سورايسس، حتى لو سهله قوي اللي هو اي بي سي ستريت فورورد جدا يعني، ما تستعجلش التشخيص. قوم وتفحص العيان وبص عليه كويس، وقلعه هدومه وشوفه مره واثنين وثلاثه، وفي الاخر وبقرر ده ايه. يعني كان بيقولها بطريقه فاني شويه عشان حتى تحلل ثمن الكشف، لكن هو الموضوع مش كده. احنا احيانا كتير نقول من بعيد دي سورايسس، وافتح واكشف على العيان واكتشف ان هي اكزيما. اكزيما شكلها اكتر اكزيما، ديستريبيوشن اكتر اكزيما، في اصابات تانية وبرايمري ليجن تاني خليني اقول ان ده اكزيما، وهكذا. الناس بتسالني على الكورس القادم. الكورس هيبقى في شهر اكتوبر ان شاء الله. الكورس هيكون في القاهرة على مدار أسبوعين ورا بعض، يعني خميس وجمعة وخميس وجمعة. أنا كنت حالم جدا جدا، وكنت عايز أعمل خميس وجمعة ده متكرر على مدار شهر 9 كله. فللأسف الشديد احنا يعني بقى في تداخل في مواعيد مؤتمرات تانية، وحرصا مننا على زملائنا في الجمعيات العلمية الأخرى، وعدم تضارب المواعيد، وعدم يعني هذا الشيء احيانا قد يزعج البعض، ويزعجني انا شخصيا ان انا اشتغل وفي محفل علمي اخر شغال، وده خطأ طبعا. فاثرنا ان احنا ناخره لاكتوبر،
والمواعيد اللي اخترناها اللي هو 7 و8 أكتوبر و14 و15 أكتوبر، والبوستر موجود على الديرما بلانت. دي المواعيد اللي ما فيش فيها تضاد أو تعارض مع مؤتمرات تانية. الكورس ده هو هيدرس فيه دكتور ماجد شيخ، دكتور أحمد قدح، ثم العبد الفقير فقط. احنا مش هنجيب حد تاني، وهنعمله from A to Z كل الجلد بالطريقة دي، بس in chapters بقى، يعني هتبقى categorized. علشان كده عشان نعمل التاسك ده في 4 أيام، هي دي أنا بسميها المهمة المستحيلة. ده أنا هشرح الباثولوجي من ضمن ال4 أيام، أنت متخيل؟ البيزك ديرماتوباثولوجي، ده أنا هنشرح الدرموسكوبي من ضمن ده احنا هنشرح النيل والهير والسكين بقى كله، البابلوسكويمس والجينوديرماتوزيس والفاسكولار والروماتولوجيكال ديس اوردر. الموضوع هيكون صعب شويه، لكن هيكون منظم وهيكون تو ذا بوينت، ما فيهوش كلام كتير، ونعرف نحط المعلومات اللي هي مهمه للناس، والمعلومات اللي حشو كتير ده هقول لك جو تو تكست، ريفير تو ذا تكست. مش مهم ان انا اقعد اشرحها لك، لان هي مش مهمه فور كلينيكال باك جراوند او فور كلينيكال ابروتش، ولا حتى فور ابلايد ديرماتولوجي. كل معلومه هتتقال لها اهميتها. ابلايد على عيان، هنعرض شغلنا كحالات من ضمن الشرح، وطبعا هنتطرق للكلام المهم ثيوريتيكال، يعني عشان حتى الناس اللي داخله الامتحانات كونه يطلع اونلاين. I'm not sure about this for technical reasons till now، يعني I'm not sure، لكن I will try، I will do my best ان هو يبقى اونلاين. قيمة الاشتراك والناس تشترك بمادة ولا من غير ما زال محل تداول. أنا صريح جدا مع الناس وما بقدرش أتكلم بلغة غير الصراحة. أحيانا الحاجة اللي هي for free 100% مش بتبقى respected، إن الناس تقول إحنا جايين إحنا جايين وياخدوا سلوتس، ونفاجأ في الآخر بالاعتذارات، والسلوتس دي بتروح على ناس تانية. فإحنا هنعمل تشارج، بس هتبقى تشارج بسيطة جدا، بس أعتقد التشارج ده مش يعني مش هدفه مادي على الإطلاق، هو هدفه الانتظام والانتساب. ودي نمرة 1. نمرة 2 الأونلاين أنا بحاول أدرسه، بس ده كل اللي يخص اللي هو الكورس بتاع الريفيجن كورس. بس كده، فأتمنى أكون يعني وصلت المعلومة. إن شاء الله خلال يعني الأيام اللي جاية أنا هعلن على الفيسبوك وعلى جروب التليجرام على more and more details. هو المكان اتحدد في القاهرة، بس برضو هعلن عنه بالتفصيل الشديد. أشكركم شكرا جزيلا على حسن الاستماع. اعذروني لو الصوت ضعيف، لو الصوت واطي. دايما بنحاضر بعد يوم مرهق وشاق وعجيب. الله المستعان. كل سنة وانتم طيبين. ذاكروا كويس يا جماعة، اقروا حبة. أنا كل يوم لازم أقرأ لي حبة كده من البتاع اللي ورايا دي، وفي غيرها تاني على فكرة. لازم نقرأ علشان تبقى ريفرش في معلوماتك. وهتلاقي نفسك بتجيب حتى كتب في حاجات صغننة، في مواضيع صغننة، بس أنت عايز تقرأ فيها. فربنا يوفق الجميع إن شاء الله. التفاصيل هتكون أكتر تباعا على جروب التليجرام. أنا شايف ناس حاطة حالات، فبرضو إحنا مع بعض على جروب التليجرام. كل أسبوع وأنتم طيبين، ومعادنا الاثنين القادم إن أحيانا المولى إن شاء الله، وأسبوع علمي جديد، وكل سنة وأنتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله.